سلام كبران نايزا يوتيوب channel تخطاتلتي كم يتصالحوا نزوان زبلكم حصرت حبريتاتات حيزلكم قريبا لكم بركز ولا حبريتاتات نابيتم بستصعنوا اقدم ملتوي دما نوتيفيكيشن نخبطعكم زيناتات بوان نختكاتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقعي ترسعوا ناب صبصابات كسكركم بريزيدنت فرنسا إيمانويل ماكرون تمال زتزربو زربا سيبو أبملا أوروبان روسيان زل على وتر نجيس الله نا إيمانويل ماكرون زربا انتاي نيرو روسيا خبزعبا زغداي تايلا بزرزر كسمعكمي بتخالي وغان اب وايت هاوس مس بريزيدنت دونالد ترامب ابز غبر وصاني حيت زيغبو تكبار فصيموم تباهيلوم ببريزيدنت ترامب زتخصصو زلنسكي ناي غريتا دبدبو ولا قتل اخو غريتا تقبلنا زرخبا يمثلن امريكا نمبل سالساين فصيمو تصبيسي تغبرلون سغوم توسيدالا ازون كابكنات هاديبوم اب امريكا زعقبو كتميتن 40 شح زخون يوكرينوان بهصصنا بهاجرهم كم زسغوغو كابي صحفت بريزيدنت دونالد ترامب زتسمع زينا رغاغيصلهم بفلاي زوم زملسو زلو يوكرينوان اوشت امريكا خوينوم كونات يوكرين خقصل زدغفون نزلنسك زدغفون مالتون كونات قصلالو وزب زربا سلاز تزاربو نيمسكاك سوغمتي بقلطف نخوسر تزاز كم توهبه يتحبير زلو ازب زملكت وزسمعكم حبريتا كليو بتخالي وقن فتوى تخطتلتي قدم منستر ابي حمد زدلي ونجر 100% كوين لمي قبلو دكتور دبرصين قبل ميكائيل تزاريبو مالو از خمزيلن كلا جيتاچون دبرصين زلوان فللي ديمقراسياوي قبلو حلف دحننت غليص مالو بمخنيات حنت ومبر تجميعهم نام مكساساتو ناي تخلل بوليتيكا عقم زبتاتونن امرار حتات حوحات اب عالم لخاو مرخبتات مكساسهم قصيلهم لالو بزرزر اسمعكم حبريت تخونيو حبيركم نصنحو فلما بهصص ابز صوبن دو كبلي تباهيلو تثبت تغيرلو زنبره نسلست عامتات زصنح دماو كينات روسيا يوكرين حدش مزازات حيزي مصالو كونات روسيا يوكرين بزملكت بريزيدنت فرنسا إيمانويل ماكرون تمال كلن هاجرات اوروبا مسارح نيكلير كعتقالون كامت قعت يوكرين ككلا خللو زخلا سرعات كهانص علون كامت قعت روسيا نرسنا كنحلو نخل كمز تغيرنا طرحيو از دما غبراو خنغبرو لنا مبالوم سيعيبو از تباله تخوينو بزي طراطر ناب اوروبا مزماتي زي ترفيو مسنيتون موغاي زي ترفي كتبل روسيا غليص الله مس بريزيدنت يوكرين فولوديمير زيلنسكي اب وايت هاوس روسون كتعزاتون حسابهم بزيلنسكي تقبلنا زي مركابو ابتوان كم نعقوت قصرو بريزيدنت امريكا دونالد ترامبن اسكاب حجي اب لعلي يوكرين كابزو سدو سغمتي بتوساخي زحايل استباله سالساي سغمتي نموساد وسانم حلافهم تسمعي لهم از سالساي سغمتي نبوز حز سنبدي تباهيل الله سلست عامت ابز حلف كونات روسيا يوكرين كاب روسيا حيله متقعتات نوردان بزحات غزاتات ان تورروا كابز قصلت يوكرين بزحلفه غربا بتهاجرات كمون ملا هاجرات اوروبا يوكرين كابز غبرو دغاف توسخي كاب روسيا كوردن زخل بفولي دما اب تحت سغات متقعت مسارح نيكلير كم زركب ازفلت كوينو منم ولا قدم حجي هاجرات اوروبا امريكا تمرحن عبي بتحت امريكا بتوسدلون ناي سمين اتلانتيك كيدان نيتا بيلن وحز دحننا ترخيبن ولا كوات تصنحا كافل ما ابره سلطانات حيزوم امريكا نمنتاي بينا ننيتو زتفلي دغاف كمتبن هاجرات اوروبا نمنتاي بتحتن كم زي وصان كحاتو زصالحو مبل 47 بريزيدنت امريكا دونالد ترامب ناب سلطان مديابوم سيمو نا امريكا ناينتون غداي اب حتو كم زاتون كاملا هاجرات اوروبا مسارح نيكلير ساعات هاجرات فرنسا انجليزن اتحبرات كامت قعت روسيا نخكل خل زخل عقم خفتر زحت تخوينن بريزيدنت فرنسا إيمانويل ماكرون اتحتو بمقبال فرنسا زركب سرعه مكل خل نيكلير نخزرغح كم زفقدون مسارح نيكلير ون كابزلون مزياد كم زحسبون تزريب الله حسب إيمانويل ماكرون كاوغن روسيا دما حال تقاوم نخل على الجير الله روسيا عم مجلسيا كم زبلت تخوينو بفلا ازي بماكرون زتوهب حساب ايكون اندو اب جبر كوعل اب جبر نمو عالم انقساقات تاريخهم بقدتها نبحال كويناتنا كنمر حلالا از سغات كوينات سيبو بفلا كان بعد جرمن زا مسل هاجرات اوروبا بريطانيا فرنسا ملا اوروبا كاب روسيا كوردن كاب زخل متقعت نيكلير نرسن ككلا خلا زخل ناي مكلا خل نيكلير نخزر قاح قطر مسارح نيكلير نخزايد كم زدليا بمجلاص دحر حجنيتو بدغاف امريكا زي تامامن بمخانو هاجرات اوروبا كابو انو نرسن مكلخال زخلن عقمي فتره كم زلون زفلطو بريزيدنت فرنسا إيمانويل ماكرون فرنسا راسن مكلخال ززرق حتى ناي مكلخال سرعات نملا اوروبان تسفح كم زلوا ابز حبروا الاوان تشانسلر جرمن زلعلو تاريخو حتى سيبو اوروبا كاب حدغنيا متقعتي نمكلخال زخل سرعات نمزرقع فقادنيا مخانا يجلص دحر مبال ات غداي نزته كفت مخان
بملعال إذا فرنسا تقربون أي مكلخل سرعة بمجلس التهاجر بفلاي بوانا أزاز سراوي التهاجر زمرح كم زخونا ملقيتهم علو يخون بروسانا فرنسا روسيا بقليل كم زي تريو دحر محبار اتقداين روسيا عبي سقات كم زخونا منيستر قدات وصا روسيا سيرجي لافروف قاليت أمالو سيرجي لافروف إذن عنا عبي سقاتيو دحر مبال بريزيدنت فرنسا إيمانويل ماكرون نعنا كم سقات قوتيرو تقاليتونان مراح تهاجرات أوروبا وتهدروا أزستن بمت إخخاب مسارح النيوكلير متقام علي كم زخونن بقندو دما أبلع لروسيا متقام دليل كم زلو محبارو برقص إن روسيا عبي سقاتي مبالهم زحبر اتتصاب أب أوروبا مسارح النيوكلير زي تعتقا كل التهاجرات مالتهم فرنسا إنجليزن ملا أوروبا نمكلخال زخل سرعة نمزرقاح زدلين تاريخون إيكونوميان كونتات اسكاب حجي نزت كم زي غربا بمحبار من موالاكا كلتين هاجرات زلون كابشد شميتي زي المسارح النيوكلير انت تتغمى لعلى حموش الشح مسارح النيوكلير نزت عتقت روسيا دو كبلا كم زي خلازت حبر انتخون من موالاكا بوانا نتنيني تحيلين بأمريكا تقعتنيا تخونا أو أوروبا أبالات هاجرات دحننت نمرققات أب طليان جرمن نيزرلاندن كم أون بيلجيم تركن بأمايز غطارو مسارح تاعت النيوكلير مخزانو زمالخة منجست أمريكا نيتو أمريكا تهو دقاف تقواريت وقنا هاجرات أوروبا أبعبي سقات زود قالون أوشتا هاجر نابزل لون ناي نيوكلير عقمي زت امتالو أقاتم زفتر ولا كواتخونا ناي أوروبا حيل النيوكلير تدميرو ناي روسيا ربعي كم زي بتصح زت حبر انتخون روسيا قنا أتقو داي بقليلو كم زي تريو زحبرت كوينا ازناي بعل فرنسا حساب روسيا أبزهب وتحتصير مجلسي حجة أكيبكم أبا دراش تبلو نجر أب قبرا وعلوامو شعوتا يكفتر كم زخيل كلنا خرينا إلى الله روسيا بتوسخي أم مجلسي بتدقاقام بمجلس نتنقاكم فرحنا زي كوناس قندما نجرات قدمة مبلشاوم نابتفات زمرح ناي نيوكلير كونات قدمة مجمارو نايمت انقاطا سقومتي نموسا ديو متقعت النيوكلير نوالا حدا يتأكمن إز قدمة مقبارنا جن إز قدس على زلو متنقاطها نهب زلنا تختاتا لمتنقاطانا عقم زيبلنا مسيلو تترأيكم جن دحار زمت سعدا كتكلو يخوم إلالا إز خمزيلون كالو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب بالعري يوكرين تثبيت زي تقبرلو سالساي سقومتو سيدامالو بريزيدنت يوكرين فولديمير زيلنسكي أب أوبال أوفيس وايت هاوس زجبر وتصاني حيت كم زت عسهم بمجلات يغريتا ولا قد حتتو اتي غريتا جنا قطع بزرسنهم دونالد ترامب تقبلنت كم زي رخبت حبير الله بسالساي سقومت ترامب كاب هاجرهم كاب كونات هاديمهم زمت ولعلي كلتا 240 شح زخون يوكريناويان اب حصير اوان امريكا خاب جزاتا خم تسقو غرغاغيص الله ممحدال توران ترامب بزحلفو سنه لعلي كلتا 240 شح زخون يوكريناويان كاب امريكا بوصص مسكاغ كم زعلمي تحبير زلو رويترز نت غداي بقربا زتخاتاتلو منጭታት بموكاس كم زتصبصبو بعسلطنا ترامبن كالوت سلسته منጭታትን በመጥቃስ ከም ዘንበው ድማ ካብ አሜሪካ ዝስጎጊ ዩክሬናውያን ካብ ኩናት ሩስያን ዩክሬንን ሃዲሞም ናብ አሜሪካ ዝኣተውን ብሕጋዊ መንገዲ ዝነብሩ ግን ድማ እቲ ኩናት ንኽቐጽል ዝደልዩን ኣብ ጽርግያ እዚ ኩናት ንኽቐጽል ዘለዓዕሉን እዮም ኢሉ ነበር ፕሬዝዳንት አሜሪካ እቶም ዩክሬናውያን ኣብ አሜሪካ ጊዜያዊ መንበሪ ፍቃድ ንኽረኽቡ ምፍቃዶም ዝዝከር እዩ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ድማ ዘለንስኪ ተስፋ ዝገበረሉ ዝርርብ አሜሪካን ዩክሬንን ኣብ ስዑድ ዓረብ ከም ዝካየድ ኣፍሊጡሎም زررب أمريكان يوكرين زمت سومن أب سعود عرب ككير مخانو بريزيدنت فولديمير زيلنسكي فليتو اتقدم حيدة معلتات مسترامب بقويك انكتعن ازدفلي بريزيدنت ترقم زلو زررب كخون تسفا كم زلو دما قليت الله زيلنسكي أب نقص النت وشمت عرب زركا بكوان تخونا أب تزررب جن ايك ساتفن سلام انت اينوسي أب تلو خاتم ساتفلو زررب كم زي ساتف جناي قلتن يوكرين أب قلتو فكت سالنت سلام بصح تسرح كم زلا دما قليت الله فلوليو بريزيدنت دونالد ترامب زخونو ستيف ويتكوف اتنا أمريكا زوكل جوجلا نخوينات روسيا يوكرين دون مبال أبز حجز معقف سلام كذا خمس خلام الكتلام زحلف عربي زيلنسكي ترامب أوايت هاوسنا مفتات أتي من بارام ذكر كوينو ترامب نزلنسكي نتوج دو كبلو دلو كم زي كوني قليت نيرو نتي عمونغو خلت يوم استفت روتسي إبقاء أمريكا يوكرين وتهدروا حجزات مغربن سليا وحبريتا مهابن دو كم زبلتو موسانا يفلتم زيلنسكي بتزقات مفتزامة كم زحزن بمجلس دما مستهزأ عبيت وتهدروا حجزات التقرب لهم هاجر زلوا مركب نمت أجاني سعر مهلاوي زقال الزلام فليل وقت ترامب زخون ستيف ويتكوف بريزيدنت هاجرو كاب زيلنسكي غريتان سمعت مسكانان زحز دبدابة كم زبط حب حامس قليت إيهم مس يوكريناوان زلونا نجراتنا بنبر كن ملسوم كله دما كقص تسفان جبري لله اتفلي لوق زيلنسكي قدم زخون يخون زرر بسلام حدقتات كجبر كاب أمريكا حالة زغتي كبت حن كلا نسب وجنون هاجرو تنوع سنة أتتاكو وهبا كدفت أنحيهم روسيا أبلكات كتشع إسران كتان أبلع على يوكرين مول ورار مجمرة يذكر أبز حج دما أستات إسلامي تا أمريكا يوكرين توزعت إيران زيلنسكي أب سعود عرب زكايل زررب أمريكان يوكرين زملكت حبيرتا أم حبرة ومرخبيتات بزت أقعد خطها لصحفات يفليتو زلهم وجلتات يوكرين أمريكان داغما يسرح قص إلنا لو أزمت سوم دما ترجم زلوا أخيوا خنقبر تسفلنا كبليو أبي يكستحيف زلهم يوكرين أب تقينات تولعت لها هموت جميرة سلام كتدلت أني حيام
اتخوينات بسنك روسيا راح يقصر مهلاو وترو نقلصينا كبل دما قليصلهم زلنسكي روسيا مززام اتخوينات نخت قبل محبرسب عالم ابلع لي زياده صوت خغبر ونصاوعي تقريب لهم بتوسخ امجمرتي انا زي سومن ببريزيدنت فرنسا ايمانويل ماكرون زقربوا طن عرق طقيسلهم اتو طن اب اير بحر تخسدو مبالكم اون ابلع لي مونጨفي صعات كالي سبيلاو تحت قرصن زفصم متقعتي دو كبل حساب زقرب يلوالو روسيا ابت بفرنسا زقرب امام قلع ريتا هبتن بوتين تمال حمص بنوي وان هدات زرغاق سلام دليت هاجر كم زخونه يغليص دلو ناي كالت زخونه نجر ايندلنينا ناتنا زخونه نجرون فصيمنا ينقدفنينا كبل وسيخلهم روسيا اكو تشحن 14 ندوا حوسي دسيت كريميا يوكرين ناب غزاتا كم زحوس الذكر كوينو ابدوا مبراق زركبا كالو 4 زوباتات يوكرين ون ولا كامول بمول تزي تقواصصرتن ناتا كم زخونه يتمغت يوكرين مشارخ اوروباوያን دونالد ترامب مس روسيا مقررابو زفترلن سغات كغلص اصنيحنين ترامب ابوان غسكاس مرچ امريكا نتو خينات بقلطف كبق تكبر مخانا قالات نيرو ابز حلف ورح دما مباطاو زررب امريكا روسيان اب سعود عرب تخيدو وكلت اوروبا يكون يوكرين كن اي ترخبلونيم نبتني مداتا زينا مسن سجر قدما منستر ابي حمد زدليو نجر 100% كوين لم يقبلوا دكتور دبرتين قبر ميكائيل تزاريبهم حلاف دحننت دما جيتاچو ردان دبرتين قبر ميكائيل انزلوم فللي ناي ديمقراسياوي قبلوا قليص امالهم بمخنيات حنت ونبر تجميعهم نام مكساساتون ناي تخلل البوليتيكا وعقمي زبتاتن امرر حوحات اب عالم لخ ميدياتات مكساسهم قصيلهم للوم زنيو هيمانيتاريال نزتبه على مربب ريتهم ذهبوا ابون برحوحات دكتور دبرتين قبر ميكائيل مساتو جيتاچو ردا زلوم فللي كابسم بريتوريا كمز جمر تزاريبو مالو نابدو افريكا زلاخنا يوم كنات دون خبلو طرح ينبر كابوزنا اسيخون كابوز زايدن تلوخا يهبنا يومن نيرنا يلوم يخون بر بدفيت منغست فيدرال منغست تግራይ نمفراسن اتقافتي خان مبتانن تسمامي عميوم زتورار لوالونت مريتناون اكاتا غزات بزبل امزغيبون فريموم يميلوم እዚ ሁሉ ናይ መንግስት ፌደራል ድሌቲ ኔሩ ዝበሉ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል እንጌታቸው ተደራዲሮ መጽዮም ዘይኮነ ዝባሃለስ ዝተኣዘዝዎ ፈጽሞም መጽዮም ምባል ይቀልል ኢሎም ኣለው ስምምዕ ፕሪቶሪያ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ዝደልይዎ ነገር 100% ዝዓወተ ዝበሉ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል እቲ ስምምዕ ድሕሪ ምፍራሙ ግና መዕንቃፍ ድሌቶም ከም ዘይኮነ አረዲኦም ዘይነደልይ ዋላ እኳ ተኾነ ሓደ ግዜ ፈሪምና ኢና ንዝፈረምና ስምምዕ ድማ ተገዛእት ክንከውን ኢና ብምባል ድማ ሕጅውነት ስምምዕ ኣኽቢርና ንንቀሳቀሰለና ክብሉ ገሊጾም ናይ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ናይ ድሕነታ መኻረን ነበር ምክትል ሓላፊ ድሕነት ኢትዮጵያን ወልደ ስላሴ ወልደ ሚካኤል ድማ ደብረጽዮን ሕጂ ብዘሎ ኹነታት ክቅጽል ይድሌቶም ናይ ሰላም ስምምዕ ከፍርሱ ይደልዩ እንቅፋት ብምፍጣር ንጌታቸው ብምኽሳስን እቲ ናይ ሰላም ስምምዕ ንኸይፈጸም ይገብራለው ኢሎም ኣቶ ጌታቸው ግና ዲሞክራሲ ንኽዓስል ይዝደሊ ክብሉ ምዝራቦም እቲ መርበብ ሓበሬታ ጽሒፉሎም ናይ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ናይ ድሕነታ መኻረን ነበር ምክትል ሓላፊ ድሕነት ኢትዮጵያ ወልደ ስላሴ ወልደ ሚካኤል ድማ ዶክተር ደብረጽዮን ሕጂ ዘሎ ኹነታት ንኽቅጽል ይድሌቶም ናይ ሰላም ስምምዕ ከፍርሱ ይደልዩ እንቅፋት ብምፍጣር ንጌታቸው ብምኽሳስ እቲ ናይ ሰላም ስምምዕ ንኸይፈጸም ይገብራለው ድሕሪ ምባል ጌታቸው ግና ዲሞክራሲ ንኽዓስል ዝደሊ ክብሉ ምዝራቦም እቲ መርበብ ጽሒፉሎም እዚ ከምዚ ኢለን ከሎ ምስ መንግስቲ 4 ኪሎ ኮይና ናብ ኤርትራ ኣይንዘምትን ክብላ ሓላፊት ቤት ጽሕፈት ሕወሓት ወይዘሮ ፈትለወርቅ ገብረስጋቤር ሞጆሪና ገሊጸና ኣለዋ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ድማ ፕሬዚዳንት ዘይኮነስ ብሓይሊ ስልጣን ዝሓዘ ናይ መንግስቲ ብልጽግና ዕሱብ ክብላ ከሲሰን ኣለዋ እምበኣር ከስብስባ ተኸታተልቲ ነዚ እዋን ዝበልኩ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንረኸብ ሰላም